السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne وفاء Cuisine. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم العصير منعش ورائع ديال الفريز. كما كنلاحظوا ان وقت الفريز هذا ورمضان ان شاء الله على الابواب، يعني خصنا ضروري نديروا يعني العصائر، يعني السوائل خصهم يكونوا عندنا ضروري منهم، العصائر خصنا ضروري منهم من رمضان. اذا انا نقدم لكم واحد العصير ديال الفريز اللي كيجي رائع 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 رائع، ونتمنى انكم تجربوه ان شاء الله. نحتاج لهذا العصير هذا. انا هنا شديت الفريز من قبل، قطعته قطع ودرت له السكر، خليته مثلا تخليه 5 السوايع، 6 سوايع بحال هكاك كما كتلاحظوا، حتى كيخرج لكم هاد الماء ديال السكر. هنا ما درت لا ما لا والو، غير الفريز والسكر. كما كتلاحظوا مركز ديال الفريز كيخرج. تما تيذوب السكر، كنديروه في الثلاجة وكنخليوه ملي كنبغيو نطحنوا هاد العصير ديالنا كنجبدوه. نستعمل معاه دانون طبيعي والماء. الماء كما نقول لكم على حسب الاختيار كل سيده. الماء انا هنا غادي نعينك ميزانك، بغيتيه يكون خاثر غتزيدي شوية الماء، وغادي يكون خفيف يعني كنشرب العصير خفيف غادي يكون على حسب نتوما الماء، كنقول على حسب اي سيده. انا غادي نقوم الان نشدو الخلاط ديالنا. غادي نديرو معاه دانون ياغورت كما كان. انا هنا درت دانون ياغورت، غير هو خصو يكون طبيعي. انا غادي ندير هنا غير القياس اللي غنبغي انا د الماء. انا ما كنبغيش يكون خفيف بزاف، كنبغي شوية. انا درت غير نص ديال هذا الكيس هذا. غادي نشوفو غادي نشوف هنا صافي. انا كنبغيو بحال هكا. شوف الا بغات شي سيده انه يجي خفيف على هذا غتزيدو السكر، تذوقوا الا كان السكر ناقص غتزيد السكر. الا كان مثلا انا نقول لكم القياس الفريز، مثلا الا درتي كيلو ديال الفريز غديري 4 ديال السكر، غتخليه يذوب مع داك الفريز كما وريتكم في الاول ياك، وتخليوه. انا درت غير عيني ميزاني وغيخرج رائع، غير جربوه ان شاء الله وغادي يعجبكم بزاف. ها هو العصير ديالنا كما كتلاحظوا كيجي منعش ورائع. شنو نقول لكم، يعني تجربوا ان شاء الله عاد تذوقوه وتعرفوا معنى الكلمة ديال الرائع اللي قلت لكم. كما قلت لكم، مع فترة شهر رمضان ان شاء الله ضروري من السوائل، ولهذا غادي نقوم بعده وصفات للعصائر ان شاء الله اللي غتكون صحية ومفيدة وطبيعيه 100%. هاد كما درنا في العصير الحامض، عصير التركي حتى هو تيجي رائع. اليوم قدمت لكم عصير الفريز حتى هو كيجي منعش ورائع. وما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne وفاء Cuisine وديروا j'aime وتبارطاجيو les vidéos ان شاء الله باش يوصلكم ديما الجديد.